قديش في إمكانية إنك تبقى. ما في حتى ولا 1% أمل. لو ما في بنتي ما كان في إمكانية 1% إنه أعيش بدونك. بس في بنتك. إيه في بنتي. بعرف إنك ما رح تفهميني لأنه ما عندك ولاد. بلا بفهمك. ما بدي بنتك تقطع باللي أنا قطعت فيه. اطلع لو سمحت، ما بدي اشوفك. اطلع اذا بتريد. معك حق يا ابني، كنت معتقد اني عم بعمل شي منيح. ممكن تطلع لبرا؟ أنا مالي ندمان، لأنه كان من واجبي.